البنات، الحبابات، الزوينات ديالي، كما العادة معكم جات بعدا. كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير نتوما الاسرة الكبيره، الاسرة الصغيره، والامهات الحبابات ديالنا. اليوم البنات جيت نشارك معكم واحد الغريبة ديال البهله الاقتصادية وفي المتناول كما شفتوا. ها انتم كتبان لكم تبارك الله مشقه. بالنسبة للمقادير البنات راه ساهلين، كندير كيلو ديال ال force. بالنسبة اللي عنده ال force في الدار وبغى يعبر بالكاس غيدير 10 الكيسان ديال ال force عنبه. عندي معلقه صغيرة ديال الخميره الفوريه، عندي جوج كيسان ديال السنيده. هنا كنديروا واحد جوج كيسان ديال الكاوكاو مملح ومحمر بالقشره ديالته وكنهروشوه، ولا نديروا اللوز اللي بغيتو. ثلاثة الخميرات ديال الحلوة. عندي كذلك واحد flan ديال الكراميل حتى هو كنديرو. وبالنسبة هنايا البنات اللي بغى يجي الججلان نقدروا ندخلوا واحد كاس ونص ديال الججلان. عندي ربعه ديال الزبدة لذة، واللي بغى يدير نباتيه راه يديرها ماشي مشكل. عندنا جوج كيسان كنديروا كلشي في خطره البنات. جوج كيسان ديال الزيت ها هما كنخويهم حتى همايا، كندوب هذيك الزبدة لذة راه كتكون دائبه البنات. ها هي حتى هي غادا نخويها صافي. ضروري قبيصه تاع الملحة ضروري باش كنعادلوا بها الذوق صافي. وكنديروا ال flan caramel، كتجي زوينة واقتصادية وكتجي مشقة صافي البنات. بسم الله على بركة الله. كنخلطوا كلشي صافي وكنبدا ندلكها زعما كتجي سريعة. واحد الملاحظة البنات، بالنسبة اللي بغى يصوبها مثلا بالليل عنده الوقت نقدروا نصوبوا نديروا المقادير كاملين اللي درت الا الخميره، اما الا الخميره ديال الحلوة، الخميره الفورية كنديرها، الا الخميره ديال الحلوة حتى الصباح. الصباح كنزيد هذيك الخميره ديال الحلوة اللي هما ثلاثة الخمارات صافي، وكنخلط صافي، كنخلط نديها ونجيبها صافي وكنبدا نخدم بها. كانت الوقت نقدروا نصوبوها في نهارها ماشي مشكل صافي. غادا نبقاو نخلطوا في المقادير دي نعاود صافي. غنبقاو نخلطوا في المقادير ديالنا كلها حتى كتخلط لينا مزيان، يعني ما كتمحناش في الدليك. هانتوما شفتوا العجينة كتكون رطبه صافي. غنخلطها مزيان ان شاء الله وغنكورها نوريكم ان شاء الله. هاتي هانتوما البنات كما شفتوا راه العجينة كتجي ساهله في التخلاط ديالها. هانتوما راه كتبقى رطبه يعني ما كتعذبش، ما نبقاوش ندلكو فيها بزاف. هانتوما رطبه صافي. كناخذ انا عيني ميزاني القياس ديالي وصافي وكنكورها. واللي بغى يديرها بالعبار راه كنديرو بالميزان 24 غرام ولا 30، ولا انا بالنسبة ليا غنديرها في اللاطه عادية، ولا بغيتي حتى هي كتجي مشقة، ولا بغيتي ديريها في اللاطه ديالتها كتجي خلاص ثاني مشقة بزاف صافي. كنكوروها وكنهبطها شوية بيديا صافي وكنحط في اللاطه. بالنسبة للاطه، بالنسبة للفران، الفران كيكون سخون مزيان. كنخشي لاطه ديالتي لتحت منقوصه عرفتو طيب الباله، كنخشيها حتى كتبان ليا بدات كتشق كما قلت لكم. انا غنديرها في لاطه عادية. بالنسبة للفران ديال الغاز كنشعلها حتى كيسخن ليا مزيان وكنقص، وكناخذ لاطه كنخشيها لتحت والعافية فوق من الوجه ديالها حتى كتبدا تشق، كنحيدها وكنديرها الفوق. بالنسبة للفران ديال الضو كنديرو كيسخن، كنشعل الفوق ولتحت، كندخل لاطه في خطره صافي كطيب مقاده. انا بالنسبة للفران عندي ديال الضو كطيب ليا من التحت ومن الفوق. بالنسبة للفران ديال الضو كنديرو كيسخن، كنكون شاعله الفوق ولتحت حتى كيسخن ليا الفران مزيان صافي. كنخلي الدرجة ديال الحرارة 160. بالنسبة للفران انا عندي 160 راه عندي مجهد صافي. كندخل لاطه والنار شاعله من الفوق ومن التحت صافي، كطيب ليا دغيا وكنخرجها. ملي ها نتوما شفتوا راه رطبه العجينة ديالتها رطبه صافي. كنخرجها، ملي كنخرجها كنلقاها صافي، ولكن ملي نخرجوها من الفران ما نمسوهاش هذيك الساعة، نخليوها حتى تبرد، نخليوها حتى تبرد لينا عاد باش ديك الساعة نحيدها نديرها في الطاسه ديالتها، راه كتبقى مده طويلة. البنات هي الحلوة ديالنا من بعد ما خرجت من الفران. هانتوما كما شفتوا تبارك الله كتجي مشقة. هانتوما واخا بلا لاطه ها تبارك الله كتجي مشقة، يعني السر ديالها هي ديك المعلقة الصغيرة ديال الخميره ديال العجين كتجي زوينة. كنتمنى منكم البنات اللي شاف la vidéo ديالي يبارطاجي مع الاحباب والاصدقاء وما تنساونيش من like.